بتعمل ايه يا عم؟ انت مجنون ولا ايه؟ لا حط. انت مالك؟ ده شغلي انا. شغلك انت؟ ايوه. انت مجنون يا ابني انت؟ لا انا بدلعك. انا بدلعك. خليك انت امسك كده. طب اوعى كده. اوعى يا كده. عم انت تعمل ايه؟ بعمل ايه؟ اوعى كده اهو. طب ما انا بحلق لك يا عمي. اوعى كده يا هلا. يا طب اوعى كده. تعالوا امسكوه تعالوا امسكوه. وانت مجنون عشان ايه؟ تشتغل ممرض ولا ايه؟ ده شغلي عشان يغسل لك وشك. ايوه. وايه؟ ثواني. اه ماشي لما فرض. اه طب ممكن بقى انا ثواني؟ بس الثواني مع بعضها. ممكن انا بس ثواني؟ لحظه طيب. انا بس ثواني. شوف ايه يا عم؟ حاجه هقول لك اوريك حاجه دلوقتي. وريني ايه؟ احنا شغلنا في اليمن كده. اه خليك. هو عشان طب هو ده ايه طيب؟ فهمني بس مش عشان في ميزان ميه، مش في ميزان ميه بيبقى معمول بخرطوم كده. هو بيحب يوزن السوالف. طب هو هيحط الخرطوم ده فين عشان يطلع منه ميه؟ لا هو في ميه، هو في ميه. حط راسك على البتاع ده. ايوه. اه كم متر؟ افتح بقك. ما ينفعش. يا عم ده بيقول ايه؟ معلش بقى. افتح بقك. ممكن بس لحظه بقى كده. لا يا عم كاميرا. كاميرا. طب هو ده ينفع الكلام ده؟ لا معلش الكلام ده ينفع؟ طب فك يدك خلاص مقلب يا عم.